انت منين يا حلوة؟ من لبنان. ها؟ من لبنان وعايشة بالإمارات. علي صوتك شوية أمو. قلت لك من لبنان وعايشة بالإمارات. من عمان. والله والسبع تنعام يا لبنان، لبنان. عمان وشعب عمان. يا الشيخ لبنان، لبنان مش عمان، لبنان. ها؟ لبنان. لبنان، هلا والله بلبنان وأجيات لبنان، يسعد ربي. شكرا. انت شنو اسمك؟ اسمي سالي. شنو؟ سالي، سالي يا خيي، سالي. حالي. هي شلون سموك هيك حالي؟ ايه اسمك انت؟ اسمي سالي. ماري؟ اهلا وسهلا بماري، اهلين يا ماري، يسعد عينك والله. هلا فيك. يا ماري ايش قد عمرك؟ 25. ها؟ 25. انت ما بتسمعني عمو؟ شوية عمي سمعي يعني بعافية صعب. شوية. عمرك 29 يا عمو؟ ايه 25، 25. ها؟ 25. 27؟ جماعة روحوا قولوا له عمري 25. ما شاء الله 28. أنا قلت عمرك 28. ما شاء الله عنك. يا الله. تابعتك يا أنت يا داعم، تابعتك، الله يسعدك، استمر استمر، بدنا نطلع حق الدواء حق الخبزات. تابعتك، تابعوه، تابعني. والله انت متجوزة يا عمو؟ عمو انا بحكي بخصوصياتي يا عمو. ها؟ ما اتكلم بخصوصياتي. منو هذا؟ ابوي؟ خصوصية، قلبي خصوصية، ما عندك بيت، ما عندك بيت، انا خصوصياتي شو؟ ايش عندك سيارة خصوصي؟ ايه ايه ايه. ما شاء الله، هذا خصوصي السيارة؟ يا رب ساعدني. ايه يا قلبي ايه. يا عمري انتي. وانت اكبر وحدة بجرية؟ صح. ايش قد عمرك؟ 25. ها؟ ها؟ 26 العمر كله. يا الله. وعليش تكركرين تضحكين ليه يا عمو؟ مشي يا عمو مشي. بحكينا معك يا عمو. ما فينا نخبرك. عمو عندك حبيب يعني؟ أنا عندي حبيب؟ لا يا عمي، لا. ضحكت. اي يا عمو ضحكتك تقول عندك حبيب. اي شفتي، صدقتك صدقتك. وين حبيبك يا ولي؟ حبيب مين يا قلبي؟ حبيب مين؟ ليك خليني اخبرك سر، انت ما بتعرف انا مين. انا الشيخة سالي لجلب الحبيب ورد المطلقات. ها؟ ايه، جلب الحبيب ورد المطلقات انا. انت مطلقة؟ ليش طلقت يا عمو؟ لك لا ملي مطلع، عم بقول لك انا. لا يا باسل عم بمزح معه. يا عمري انت، ابعتي لي رقم جوالك. يلا ها أيد عندك 001. شنو؟ 001. سبع برثم. شلون؟ 001 2 3 4 5. ما لقيت سبع برثم. ما ودي رقم جوالك. اصلا منو رقم جوالي؟ هيدا رقم يمكن رقم الشرطة. والله يلا ايش قد مظلومة. لا لا.